زيت التدليك جانو دي اكس ان. يحتوي زيت التدليك جانو على أفخر أنواع زيت النخيل ومستخلص جانوديرما العضوي الصحي ليكون مناسبا لجميع أغراض التدليك وأنواع الجلد والشعر، فهو طبيعي بالكامل وغني بالمواد المضادة للأكسدة، كما يعتبر مناسبا لجميع أنواع البشرة ولجميع الأعمار. إن استخدام زيت التدليك جانو يمنحك شعورا متميزا بالحيوية والانتعاش في جلسات التدليك والمساج.